رئاسة الجمهوريه. مسكينه تونس. واعلن مسكينه تونس. طبعا. عليه؟ مالا. كيفاش تو سي رؤوف، معناها باش نكون انا محايد وفي الوسط نلعب. تو بربي سي رؤوف، انسان في مرحلة انتقالية حساسة من تاريخ تونس، شد البلاد، رجع من بعيد وجاء بعد الثورة شد البلاد، عبر بها للانتخابات، وصلها بسلام للانتخابات، سلمها الحكومة منتخبه. يعني هذا مش دور انت تاريخي كبير يستحق عليه على الاقل اعتراف بالجميل والاحترام؟ ولا انا غالط؟ مش انا، برشا ناس يقولوا فيه. خليه التاريخ يحكم. قول شو ما عملوا حاجات اخرين، رقى ناس في الوظيفة العموميه، اقتصاد تحت الصفر، وعمل برشا حاجات اخرين. مرسوم التعذيب يرجع ل10 سنين برك، فهمتني؟ وبرشا حاجات صارت في ظله. وعلاش مرسوم التعذيب يرجع 10 سنين؟ كو. علاش؟ باش يقع انقاذ ما تم انقاذه من المعذبين. باش يتم انقاذه هو؟ انقاذهم، ممكن هو خاطر ثم اليوسفيين شكاو به. هي ما المحكمة حفظت القضيه، وقع حفظ القضيه. هي بناء علاش؟ سقوط الواحد بمر الزمن. ايه. يعني هذا الكل وتقول مسكينه تونس اذا.